مشاهدين نجهز السفرة. لتجهيز خليط الكيك خلطنا كل مكونات الكيك مع بعضها، وزعناها على القوالب وخبزناها، خلطنا مكونات الصلصة وصبناها على الكب كيك وزيناها بالشوكولاتة. كب كيك بصلصة الشوكولاتة. خليط الكيك: 1/4 كوب دقيق، 3/4 كوب بودرة الكاكاو السادة، 1 3/4 ملعقة صغيرة بيكربونات الصودا، نصف ملعقة صغيرة بيكنج باودر، نصف ملعقة صغيرة ملح، 1 ملعقة صغيرة هيل ناعم، 1 كوب سكر ناعم الحبيبات، 2 حبة كبيرة بيض، 1 ملعقة صغيرة فانيليا سائلة، 1.5 كوب حليب، ونصف كوب زيت ذرة. للتغطية: 2 كوب سكر ناعم بودرة، ربع كوب بودرة الكاكاو السادة، ربع كوب حليب، وربع ملعقة صغيرة فانيليا سائلة. للتزيين: شوكولاتة.